تعالوا شوفوا هذا وردة فعل الناس على هذا الرجل. شوفوا الرجل جاي يساعد بالعالم وهم ما يدرون، فشوف الجبر الخواطر كلش حلو. ايش معناته يعني من تجبر انسان فقير؟ شوفوا هذا المقطع، راح اخليكم وياه شوفوا. حجي، شلونك عمي؟ شلون صحتك؟ ايش تشتغل انت هنا؟ شاي؟ شاي والله. خير يلا. الله. خير يلا، تعال تعال وياي. السلام ورحمة الله. حياك الله. بها فشكل وهذا هذا جهاز. طيب ان شاء الله. خير. محل ما ساعد. ايه، يمن جهاز وين؟ جهاز لو نشتري من البصرة من النجف. ليش مو من العمارة يجيبونه؟ دار الصحة. دار الصحة، المستشفى صدم ماكو. ما لك علاقة، اعطيني تليفوني. جهاز مال شنو؟ مال غسل؟ مال غسل هذا دائمي. عشان كنت محمد سلطان قال ما عندنا. هسه هسه انت شو لك علاقة؟ شكرا اسلام. احنا غصبا عين دبرها جهاز. الله يستر. إيه. هسه تجي وراي حبيبي صار. حياك الله. الله يعزك. حبيبي.